وما أن انتهت كاميليا من تصوير الأفلام المرتبطة بها حتى هاجمتها آلام المعدة من جديد، فقررت السفر في رحلة علاج إلى سويسرا لوضع حد لهذه الآلام. فعرض عليها رشدي أن يرافقها في هذه الرحلة، غير أنها رفضت بإصرار غير مبرر، وكانت هذه الرحلة هي السبب في نهاية حياتها. ففي أواخر شهر أغسطس عام 1950 طلبت كاميليا حجز مكان لها على شركة الطيران الأمريكية TWA رحلة نجمة ميريلاند رقم 903 المتجهة إلى سويسرا، لتلحق بموعد الحجز، موعد حجز المستشفى السويسري، غير أنها لم تجد مكانا لها على الطائرة. لكن موظف الشركة وعدها بأن يبذل قصارى جهده، خاصة بعدما عرف بمرضها. وبالفعل اتصل بها الموظف في المساء وأخبرها عن تنازل الصحفي المصري الكاتب الكبير أنيس منصور بالتنازل عن مكانه وتذكرته بشكل مفاجئ لأسباب خاصة به. وبالفعل فرحت كاميليا وعقدت العزم على السفر، وكان رشدي أباظة في وداعها في المطار بعد أن تواعدا على اللقاء بعد أسبوعين لإتمام الزواج. وأقلعت الطائرة صباح يوم 31 من أغسطس عام 1950 من مطار القاهرة، وفي الساعة 4 صباحا بدأ القلق يتسرب لموظف اللاسلكي بمطار القاهرة، فاتصل بمطار أثينا، وكان المفروض أن الطائرة تتجه بموجاتها اللاسلكية إليه بعد أن تعبر حدود مصر، وتظل على اتصال به حتى تقترب من إيطاليا، غير أن مطار أثينا أكد أن الطائرة لم تتصل به. فاتصلت القاهرة بروما، وجاء الرد بالنفي أيضا وبعدم اتصال الطائرة ميريلاند بهم. وفي الساعة 4:30 صباحا كانت كل محطات اللاسلكي في شرق البحر الأبيض المتوسط على اتصال، تبحث في السماء عن نجمة ميريلاند. ومع دقات 5 صباحا كان هناك يقين في كل هذه المحطات بأن شيئا ما قد حدث للطائرة. وفي 6 صباحا كان قطار المحاجر يمر بقرية صغيرة تابعة لمركز كوم حمادة عند حدود محافظة البحيرة متجها إلى محاجر وادي النطرون. وحدثت المفاجأة حين وقف القطار ليقف جميع ركابه يطلون من نوافذه على حريق هائل وحطام طائرة، وجثث ركابها قد تناثرت فوق الرمال. ولم تمر دقائق إلا وقد انتشر الخبر في ربوع مصر، حيث لم تستمر طائرة ستار اوف ميريلاند محلقة في سماء مصر أكثر من 20 دقيقة لتسقط منفجرة في صحراء مدينة الدلنجات بمحافظة البحيرة في الساعة 4 فجرا، ويموت جميع أفراد الطائرة الذي وصل عددهم 55 راكبا، كان من بينهم 6 ركاب مصريين. وعثر على جثة الفنانة كاميليا شبه متفحمة بين الحطام، وتعرفوا عليها من ألوان الفستان الأخضر المميز التي كانت ترتديه. ورحلت كاميليا وهي لم تتجاوز 31 من عمرها، وصلت عليها أمها صلاة المسيحيين الكاثوليك في كنيسة القديس يوسف بالأنتكخانة. وبدا حادث موتها أكثر غموضا، وتضاربت الأقوال حول حقيقة ما حدث. وإلى اليوم تظل تفسيرات وفاتها متضاربة بين تفسيرة الجاسوسية لصالح إسرائيل، وتفسيرة الجاسوسية لصالح مصر، وتفسيرة الانتقام من قبل الملك فاروق. وإليكم جميع الشكوك والاتهامات التي أثيرت وقت الحادث. أولا، الافتراض الأول يفترض أن الحادث عرضي وبمحض الصدفة، حيث أشارت التحقيقات أن سقوط الطائرة كان بسبب خطأ ميكانيكي، حيث جاء تقرير الخبراء يؤكد أن النيران اشتعلت في أحد محركات الطائرة، فأراد قائدها أن يهبط اضطراريا وبسرعة، لكنه قرب الأرض فشل في إنزال العجلات، فارتدمت الطائرة بالأرض وانفجرت. ثانيا، الفرد الثاني يفترض أن المخابرات الإسرائيلية هي التي قتلتها، فقد استغلت الوكالة اليهودية وقتها علاقاتها الواسعة والمتعددة، وتحديدا علاقاتها بالملك فاروق ملك مصر والسودان، للحصول على معلومات تخص السيادة المصرية، غير أن كاميليا راوغت ورفضت تقديم أي معلومات، بل والأخطر وعبر نفس العلاقات استطاعت التوصل لمعلومات خطيرة
تخص بعض العلماء المصريين قامت بتقديمها الممثلة اليهودية راقية إبراهيم، التي اكتشفت كاميليا أنها تعمل لصالح العصابات الصهيونية، غير أن هذه المعلومات كان ينقصها المستندات، وأهمها صور توضح لقاءات الممثلة راقية إبراهيم مع الضباط الإسرائيليين والبريطانيين أثناء لقاءاتهم في باريس، وهو ما بلغ الوكالة اليهودية، فدبروا مع المخابرات البريطانية للتخلص منها لمنعها من اطلاع السلطات المصرية على تورط الممثلة اليهودية راقية إبراهيم في الخطة الرامية للتخلص من عالمة الذرة المصرية سميرة موسى. ثالثا، الفرد الثالث، يفترض أن هذه الحادثة كانت انتقام الملك فاروق من الفنانة كاميليا بعد خطاب النقراشي باشا الذي فضح تعاون كاميليا مع الموساد، أو للانتقام منها لإصرارها على الزواج من رشدي أباظة غريمه. ولكن يرى البعض أن هذا الاحتمال بعيد، لأنه لو كان الملك فاروق وراء هذا الحادث لما احتاج لتفجير طائرة بأكملها راح ضحيتها 55 راكبا، حيث كان يستطيع التخلص منها هي وحدها بأي طريقة أخرى. بالإضافة إلى أن الطائرة التي تحطمت في الحادث كانت طائرة أمريكية، وأن الملك فاروق لا يستطيع أن يسقط طائرة أمريكية عمدا، بالإضافة إلى أن علاقته بالأمريكان في هذا الوقت كانت جيدة جدا. رابعا، الفرد الرابع، يفترض أن الحرس الحديدي للملك فاروق هم الذين خططوا لهذا الحادث خشية من أن تسيطر كاميليا على الملك فاروق وتصل للحكم وتصبح أحد ملكات مصر. وهذا الحرس في الأصل عبارة عن تنظيم سري مسلح لحماية الملك من أي مؤامرات. رئيسه كان الطبيب الملكي يوسف رشاد وزوجته ناهد رشاد. ولكن بوفاة كاميليا وقيام ثورة يوليو عام 1952 تم إحراق جميع المستندات عن طريق البوليس السياسي، فضاعت الحقيقة وبقيت الروايات الغير موثقة. والجدير بالذكر أن بعد وفاة الفنانة كاميليا سقط رشدي أباظة فاقدا للوعي، وحين يعود كان يصرخ بقوة ويمزق وجهه وكفه ويحطم أي شيء يقابله في المستشفى الإيطالي، فيرجع الأطباء إلى الغيبوبة مرة أخرى عن طريق إعطائه المخدر.